السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المسيح الموعود عليه السلام في مناسبة: كيف كانت حال العرب عند بعثة النبي صلى الله عليه وسلم من حيث التمدن والأخلاق والروحانية؟ كان شرب الخمر والزنا والنهب والسرقة بل كل نوع من السيئة منتشرا في كل بيت. لم تكن أدنى علاقة لهم مع الله تعالى والأخلاق الفاضلة. كل شخص كان فرعون بحد ذاته، ولكن عندما دخلوا الإسلام بمجيء رسول الله صلى الله عليه وسلم تولد فيهم حب الله وروح الوحدة، بحيث أصبح كل واحد منهم مستعدا للموت في سبيل الله. لقد أظهروا حقيقة البيعة وضربوا نموذجها بعملهم. الإخلاص الذي أبداه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا نظير له قبلهم ولا بعدهم، ولكن الله قادر على أن يفعل ذلك مرة أخرى إذا شاء، فهذه الأمثلة تفيد الآخرين، والله قادر على أن يخلق نماذج مثلها في هذه الجماعة، أي في جماعته عليه السلام. نعم ما قال الله تعالى في نعت الصحابة رضوان الله عليهم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. قال عليه السلام في نعت الصحابة: فلو جمعت الآيات من القرآن الكريم في مدح الصحابة رضوان الله عليهم لما وجدت أسوة أحسن من أسوتهم، فنماذج تضحياتهم أسوة حسنة لنا. إنني منذ فترة أبين في خطبي
حالات الصحابة رضوان الله عليهم، كان بعضهم من أهل بدر وبعضهم الآخر غيرهم، ولكن خطر ببالي أن أتناول أولا ذكر الصحابة الذين شهدوا غزوة بدر، لأن لهم مقاما خاصا، وهم الذين رضي الله عنهم ونالوا رضاه الخاص. واليوم سأتناول ذكر حضرة حمزة ابن عبد المطلب رضي الله عنه، فحياته وقصته إسلامه مذكورة في التاريخ والأحاديث، كما وردت واقعة استشهاده ويسمى سيد الشهداء أيضا، كما لقب بأسد الله وأسد الرسول. كان حضرة حمزة رضي الله عنه ابن السيد قريش عبد المطلب وعم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان اسم والدته هالة، وهي كانت ابنة عم السيدة آمنة أم الرسول صلى الله عليه وسلم. كان حضرة حمزة يكبر النبي صلى الله عليه وسلم سنا بعامين، وفي رواية ب4 أعوام، وكان أخا للنبي صلى الله عليه وسلم من الرضاعة، حيث أرضعت كليهما أمة تدعى ثويبة، وأسلم حمزة بعد بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم ب6 سنوات في أيام دار الأرقم. ولقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه حادث إسلام حمزة بأسلوبه الخاص في ضوء الأحداث التاريخية، وسأبينه مجملا بعض الأمور ومفصلا البعض الآخر، بحيث حين يسمعه الإنسان يطلع على سر إسلام حضرة حمزة رضي الله عنه، ويرى كيف ثارت غيرته للنبي صلى الله عليه وسلم بسبب اعتداء أبي جهل عليه صلى الله عليه وسلم. باختصار، ذات يوم كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا على صخرة بين الصفا والمروة، وكان غارقا في التفكير في سبيل إرساء وحدانية الله تعالى، إذ جاءه أبو جهل وقال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، إنك لا تكف عن أقوالك. وبدأ يكيل شتائم غليظة، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم ظل يسمع شتائمه بصمت وصبر، ولم ينبس ببنت الشفة. وحين فرغ أبو جهل من السب والشتم تقدم ذلك الشقي ولطم وجه النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه لم يرد بشيء. وكان منزل حضرة حمزة مقابل المكان الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا فيه، وحيث سبه أبو جهل ولم يكن حمزة قد آمن بعد، وكان من عادته أن يأخذ قوسه والسهام ويخرج كل صباح للصيد ويعود في المساء.
وكان يحضر مجالس قريش، وكان قد خرج للصيد في ذلك اليوم الذي سب فيه أبو جهل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأساء معاملته. ولكن تصادف أن أبا جهل فعل فعلته هذه إذ كانت مولاة حمزة تشاهد ما يجري واقفة بالباب، وبينما كان أبو جهل يتهجم على النبي صلى الله عليه وسلم مرارا وتكرارا ويمعن في شتمه، وكان صلى الله عليه وسلم يتحمله بصمت وهدوء وصبر، ظلت تلك المولاة تشاهد المشهد كله عن كثب. كاتب المصلح الموعود رضي الله عنه: صحيح أنها كانت امرأة كافرة، ولكن في العهد القديم حيث كان الناس في مكة يظلمون العبيد، كان بعض الشرفاء منهم يحسنون معاملة عبيدهم، ولما كان بعض العبيد يقضون وقتا طويلا معهم كانوا يعدون جزءا من الأسرة. وهكذا كانت أمة حمزة التي رأت هذا المشهد بأم عينيها، وسمعت كل شيء بأذنيها وتأثرت للغاية، ولكنها لم تكن تستطيع أن تفعل شيئا، فظلت تنظر وتسمع باضطرام كاظمة غيظها. وحين غادر رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك المكان اشتغلت بأمورها. وفي المساء حين رجع حمزة من الصيد ونزل عن مركبه ودخل البيت ممسكا القوس والسهام متفاخرا بشجاعته، قامت الأمة وقالت لحمزة بقوة: ألا تستحي وتحسب نفسك شجاعا قويا؟ فتعجب حمزة حين سمع ذلك وسألها مستغربا: ما الأمر؟ فقالت: كان ابن أخيك محمد جالسا هنا إذ جاءه أبو جهل متهجما عليه وكال له الشتائم، ثم لطم وجهه ولم يقل له محمدا أفا، وتحمل كل ذلك بصمت، بينما ظل أبو جهل يسبه ويشتمه حتى كل منه فانصرف. ولكنني رأيت أن محمد صلى الله عليه وسلم لم يرد عليه بشيء، وأنت تحسب نفسك شجاعا وعدت من الصيد مرحا، أفلا تستحي من أن يلقى ابن أخيك هوانا كهذا وأنت موجود؟ لم يكن حمزة قد آمن بعد، لأنه كان من سادة قريش، وبسبب الرئاسة لم يقبل الإسلام، مع أنه كان يحسب محمدا صلى الله عليه وسلم صادقا، ولكنه لم يقبل أن يؤمن مضحيا بمكانته وشأنه. ولكن حين سمع من أمته ما جرى احمرت عيناه وثارت حميته، فذهب إلى الكعبة في ثورة الغضب من دون أن يرتاح، وطاف الكعبة أولا، ثم تقدم إلى المجلس الذي كان أبو جهل يتباهى فيه معجبا بسرد حادث سوء معاملته محمدا. ولم يلبث أن وصل حمزة المجلس حتى شج رأس أبي جهل بقسوة وقال: تدعي الشجاعة مسمعا الناس أنك أهنت محمد ولم ينبس ببنت شفة، فها أنا أهنيك الآن، فردها إن استطعت.
كان أبو جهل من سادة القوم ويحظى بمكانة الملك في مكة، وكأنه مثل فرعون. وحين رأى ذلك أصحابه هبوا ليبطشوا بحمزة، ولكن أبا جهل الذي أصيب برعب بسبب تحمل النبي صلى الله عليه وسلم شتائمه بصمت، وبسبب شجاعة حمزة وجراءته حال دون ذلك قائلا: دعوه فأنا الذي اعتديت وحمزة محق. كتب المصلح الموعود رضي الله عنه بأسلوبه الخاص حين رجع محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصفا والمروة إلى البيت، قال في نفسه: ليس لي أن أقاتل، بل علي أن أتحمل الشتائم بصبر، ولكن الله تعالى كان يقول على العرش: أليس الله بكاف عبده؟ يا محمد أنت لا تحارب، ولكن ألست موجودا لأواجه أعداءك مكانك؟ فأعطاه الله تعالى في اليوم نفسه فدائيا يواجه أبا جهل. وأعلن حمزة إسلامه في المجلس نفسه الذي شج فيه بقوسه رأس أبي جهل، وقال مخاطبا إياه: إنك شتمت محمدا صلى الله عليه وسلم لمجرد قوله إنه رسول الله وأنه ينزل عليه الملائكة، فاسمع بأذن مصغية إنني أيضا على دين محمد صلى الله عليه وسلم، وأقول ما يقوله محمد صلى الله عليه وسلم، فإن كنت شجاعا فواجهني. وهكذا أسلم حمزة رضي الله عنه. ورد في الروايات أن بعد إسلام حمزة قوي إيمان مسلمي مكة، بل أقر المؤرخ الإنجليزي السير ويليام ميور أيضا بأن إسلام حمزة وعمر قوى دعوة محمد صلى الله عليه وسلم. هاجر حمزة إلى المدينة مع المسلمين الآخرين، فأقام في منزل كلثوم ابن الهدم، وفي رواية أقام في منزل سعد ابن خيثمة. على أي حال، بعد هجرته إلى المدينة آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين حمزة وزيد ابن حارثة، ولذلك أوصى حمزة لزيد عند خروجه لغزوة أحد: ولم يكف كفار مكة عن مكائدهم وعن إساءتهم إلى المسلمين حتى بعد الهجرة إلى المدينة. لذا كان المسلمون مضطرين ليأخذوا حذرهم. ورد في الرواية أن النبي صلى الله عليه وسلم اضطر إلى إرسال بعض السرايا لاستخبار تحركات قريش والاستطلاع عن مكائدهم، ووفق حمزة رضي الله عنه للاشتراك في تلك السرايا بخدمة غير عادية. في ربيع الأول السنة الثانية للهجرة بعث النبي صلى الله عليه وسلم بقيادة حمزة رضي الله عنه كتيبة مؤلفة من 30 فارسا من المهاجرين جهة الشرق. وصل حمزة وأصحابه هناك بسرعة، فوجدوا أبا جهل رئيس مكة الأعظم
هناك لاستقبالهم في 300 راكب، وهذا العدد كان 10 أضعاف عدد المسلمين، ولكن المسلمين خرجوا من بيوتهم امتثالا لأمر الله ورسوله، لذا ما كان الخوف أو خوف الموت ليردهم إلى الخوف، فتقابلا واصطفوا، وكادت الحرب تنشب لولا تدخل زعيم تلك المنطقة مجد بن عمرو الجهني الذي كانت له علاقات مع كلا الفريقين، وخمدت المعركة قبل نشوبها. وورد في رواية أن أول لواء أعطاه رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لحمزة. وفي بعض الروايات الأخرى أن أبا عبيدة وحمزة خرجا معا في سرية، مما جعل الأمر مشتبها. ولكن في غزوة بني قينقاع عام 2 للهجرة كان حمزة رضي الله عليه وسلم يحمل لواء الرسول صلى الله عليه وسلم. أوصاه النبي صلى الله عليه وسلم بالحفاظ على عزة النفس وقوة الشكيمة، فالتزم حمزة بالعمل بهذه الوصية دوما. ورد في رواية أن ظروف حمزة المادية ساءت جدا كباقي المسلمين بعد الهجرة إلى المدينة. عن عبد الله بن عمرو قال: في تلك الأيام جاء حمزة بن عبد المطلب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، اجعلني على شيء أعيش به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا حمزة، نفس تحييها أحب إليك أم نفس تميتها؟ قال: بل نفس أحييها. قال: عليك بنفسك. ثم أوصاه النبي صلى الله عليه وسلم بأن يلتزم بالأدعية، وعلمه بعض الأدعية الخاصة، كما ورد في رواية رواها حضرة حمزة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إلزموا هذا الدعاء: اللهم إني أسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر. وقد جنى رضي الله عنه أثمار هذا الدعاء دوما، وكان حمزة يؤمن ويوقن بالدعاء كثيرا، ويتبين ذلك من بعض الروايات. وكيف لا يوقن به وقد وهب الله تعالى له ببركة الدعاء منزلا وكل ما يحتاج إليه، في حين أنه مهاجر خاوي الوفاض. فبعد الهجرة بفترة تزوج حمزة رضي الله عنه من امرأة أنصارية من بني النجار اسمها خولة بنت قيس، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يزور بيته. وكانت خولة تروي فيما بعد حديث النبي صلى الله عليه وسلم المليء بالحب لتلك الأيام، فتروي قائلة: أتى النبي صلى الله عليه وسلم بيتنا فقلت: يا رسول الله، علمت أنك ستعطى حوض الكوثر يوم القيامة وسيكون واسعا جدا. فقال صلى الله عليه وسلم: نعم، هذا صحيح، واسمعي، إنني أحب أن يسقى منه الأنصار أكثر من باقي الناس.
ما أكثر حبه للأنصار، ذلك لأن قومه حين أخرجوه كان الأنصار هم من ضحوا لأجله بكل ما كانوا يملكون. ورد في السيرة رواية عن غزوة بدر التي وقعت في السنة 2 من الهجرة، وفي تلك المناسبة خرج الأسود ابن عبد الأسد المخزومي وكان رجلا شريرا وسيئا للغاية، وقال: أعاهد الله لأشربن من حوضهم أو لأهدمنه أو لأموتن دونه. كان ذلك مكان شرب الماء المسلمين. وحين خرج بهذه النية تقدم حمزة بن عبد المطلب لمواجهته، وحين تقابلاه هاجمه حمزة بسيفه وقطع نصف ساقه فوقع على ظهره قريبا من الحوض، ولكنه تقدم نحو الحوض ليبر بقسمه، فلحقه حمزة رضي الله عنه وأجهز عليه قرب الحوض، ولكنه لم يتمكن من شرب الماء من الحوض أو من أن يفسده. روى حضرة علي رضي الله عنه عن غزوة بدر أن عدد الكفار يومها فاق بكثير عدد المسلمين، وظل رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الله بتضرع وابتهال طول الليل. وحين اقترب جيش الكفار وانتظمنا في صفوف مقابلهم، فإذا رجل منهم على جمل أحمر يسير في القوم، فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا علي نادي حمزة. وكان أقربهم من المشركين، واسأله من صاحب الجمل الأحمر وماذا يقول. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يكن في القوم من يأمر بالخير فعسى أن يكون صاحب الجمل الأحمر. فجاءه حمزة فقال: هو عتبة ابن ربيعة وهو ينهى عن القتال. فقال أبو جهل في الجواب: بل أنت تخاف القتال. فقال عتبة: إياي تعير، ستعلم اليوم أينا أجبن. قال علي: فبرز عتبة بن ربيعة وأخوه شيبة بن ربيعة وابن الوليد حمية، فقالوا: من يبارز؟ فخرج فتية من الأنصار 6، فقال عتبة: لا نريد هؤلاء، ولكن يبارزنا من بنى من بني عمنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا علي قم، يا حمزة قم، يا عبيد بن الحارث قم. يقول علي: فتقدمت إلى شيبة، ووقعت المبارزة بين عبيدة والوليد، وجرح كلاهما الآخر، ثم توجهنا إلى الوليد وقتلناه، وحملنا عبيدة من ميدان القتال، وقتل علي وحمزة خصيميهما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا علي قم، يا حمزة قم، يا عبيد بن الحارث قم. فقاموا وتقدموا إلى عتبة فقال: تكلموا لأعرفكم، لأنهم كانوا لابسين الخوذة. وقال حمزة: أنا أسد الله وأسد رسوله. قال عتبة: كفء كريم. كان حمزة مقاتلا شجاعا جدا، وكان يعلم في الحرب بريشة نعامة. وفي رواية عن عبد الرحمن بن عوف عن أن أمية بن خلف كان من زعماء مكة، وكان يعذب بلالا رضي الله عنه كثيرا،
وقتل أمية في معركة بدر بيد الأنصار. فقال أمية لعبد الرحمن بن عوف: من الرجل المعلم بريشة نعام في صدره؟ قال: حمزة بن عبد المطلب. قال أمية: هو الذي فعل بنا الأفاعيل. يقول المستشرق وليام يور عن اشتراك حمزة رضي الله عنه في معركة بدر ما مفاده: كان حمزة يتراءى بارزا في كل مكان مترنحا مع جناح النعامة، وقتل زعماء كثيرين في المعركة. وقد قاتل حمزة في معركة أحد أيضا بشجاعة عظيمة، كان الكفار مستائين جدا من شجاعته رضي الله عنه. وتفصيل ذلك في رواية وردت في صحيح البخاري عن جعفر بن عمرو بن أمية الضمري قال: خرجت مع عبيد الله ابن عدي ابن الخيار، فلما قدمنا حمص قال لي عبيد الله ابن عدي: هل لك في وحشي نسأله عن قتل حمزة؟ قلت: نعم. وكان وحشي يسكن حمص، فسألنا عنه فقيل لنا: هو ذاك في ظل قصره كأنه حميت. قال: فجئنا حتى وقفنا عليه بيسير فسلمنا فرد السلام. قال: وعبيد الله معترج بعمامته ما يرى وحشي إلا عينيه ورجليه. فقال عبيد الله: يا وحشي وتعرفني؟ قال: فنظر إلي ثم قال: لا والله، إلا أني أعلم أن عدي بن الخيار تزوج امرأة يقال لها أم قتال بنت أبي العيص، فولدت له غلاما بمكة، فكنت أسترضع له، فحملت ذلك الغلام مع أمه فناولتها إياه، فلكأني نظرت إلى قدميك. قال: فكشف عبيد الله عن وجهه ثم قال: ألا تخبرنا بقتل حمزة؟ قال: نعم. إن حمزة قتل طعيمة بن عدي ابن الخيار ببدر، فقال: لي مولاي جبير ابن مطعم إن قتلت حمزة بعمي فأنت حر. قال: فلما خرج الناس عام عينين وعينين جبل بحيال أحد، وبينه واد، خرجت مع الناس إلى القتال، فلما أن اصطفوا للقتال خرج سباع فقال: هل من مبارز؟ قال: فخرج إليه حمزة ابن عبد المطلب فقال: يا سباع، أتحاد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ قال: ثم شد عليه فكان كأمس الذاهب، فقال: وكمنت لحمزة تحت صخرة، فلما دنا مني ورميته بحربتي فأضعها في ثنته حتى خرجت من بين وركيه. قال: فكان ذاك العهد به، فلما رجع الناس رجعت معهم، فأقمت بمكة حتى فشى فيها الإسلام، ثم خرجت إلى الطائف فأرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سولا، فقيل لي: إنه لا يهيج الرسل. قال: فخرجت معهم حتى قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رآني قال: أنت وحشي؟ قلت: نعم. قال: أنت قتلت حمزة؟ قلت:
وقد كان من الأمر ذلك ما بلغك. قال: فهل تستطيع أن تغيب وجهك عني؟ قال: فخرجت، فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج مسيلمة الكذاب، قلت لأخرجن إلى مسيلمة لعلي أقتله فأكافئ به حمزة. قال: فخرجت مع الناس فكان من أمره ما كان. قال: فإذا رجل قائم في ثلمة جدار كأنه جمل أورق ثائر الرأس. قال: فرميته بحربتي فأضعها بين ثدييه حتى خرجت من بين كتفيه. قال: ووثب إليه رجل من الأنصار فضربه بالسيف على هامته. إذن هكذا كانت عاقبته. عن عمير بن إسحاق قال: كان حمزة بن عبد المطلب يقاتل بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد بسيفين، فيقول: أنا أسد الله، وجعل يقبل ويدبر. قال: فبينما هو كذلك إذ عثر عثرة فوقع على ظهره وبصر به الأسود. قال أبو أسامة: فزرقه بحربة فقتله. وقال إسحاق بن يوسف: فطعنه الحبشي بحربة أو رمح فبقره. فكان مقتل حمزة في غزوة أحد في الشهر 33 بعد الهجرة، وكان بالغا من العمر 59. وقد جاء في الرواية أن هند زوجة أبي سفيان جاءت في الأحزاب يوم أحد، وكانت قد نذرت لئن قدرت على حمزة بن عبد المطلب لتأكلن من كبده. قال: فلما كان حيث أصيب حمزة ومثلوا بالقتلى وجاءوا بحزة من كبد حمزة فأخذتها تمضغها لتأكلها فلم تستطع أن تبتلعها فلفظتها، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله قد حرم على النار أن تذوق من لحم حمزة شيئا أبدا. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى جثة حمزة وبشره بمكانه. وقد جاء في الرواية بهذا الشأن في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم لابن هشام: لما وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على حمزة قال: لن أصاب بمثلك أبدا. ما وقفت موقفا قط أغيض إلي من هذا. ثم قال: جاءني جبريل فأخبرني أن حمزة بن عبد المطلب مكتوب في أهل السماوات السبع. حمزة بن عبد المطلب أسد الله وأسد رسوله. وقد روي عن الزبير رضي الله عنه لما كان يوم أحد أقبلت امرأة تسعى حتى إذا كادت أن تشرف على القتلى. قال: فكره النبي صلى الله عليه وسلم أن تراهم، فقال: المرأة. قال الزبير رضي الله عنه: فتوسمت أنها أمي صفية. قال: فخرجت أسعى إليها فأدركتها قبل أن تنتهي إلى القتلى. قال: فلدمت في صدري وكانت امرأة جلدة. قالت: إليك لا أرضى لك. قال: فقلت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم عزم عليك. قال: فوقفت وأخرجت ثوبين معها، فقالت: هذان ثوبان جئت بهما لأخي حمزة فقد بلغني مقتله. هذا كان مستوى الطاعة في ذلك الزمن، أي حين سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال ذلك توقفت فورا. هذه هي الإطاعة الكاملة. فكفنوه فيهما
قال: فجئنا بالثوبين لنكفن فيهما حمزة، فإذا إلى جنبه رجل من الأنصار قتيل قد فعل به كما فعل بحمزة. قال: فوجدنا غضاضة وحياء أن نكفن حمزة في ثوبين والأنصاري لا كفن له، فقلنا لحمزة ثوب والأنصاري ثوب، فقدرناهما فكان أحدهما أكبر من الآخر، فأقرعنا بينهما فكفنا كل واحد منهما في الثوب الذي صار له. كفن حمزة في بردة غطي رأسه خرجت رجلاه، وإذا غطيت رجلاه خرج رأسه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: غطوا وجهه، وجعل على رجليه أذخر، ودفن هو وابن أخته عبد الله بن جحش في قبر واحد. فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم حمزة فصلى عليه، وجيء برجل من الأنصار فوضع على جنبه فصلى عليه، فرفع الأنصاري وترك حمزة، ثم جيء بآخر فوضعه إلى جانب حمزة فصلى عليه، ثم رفع وترك حمزة حتى صلى عليه يومئذ 70 صلاة مع الشهداء الآخرين، لأن حمزة كان موجودا عند الصلاة. وجاء في رواية عن أبي هريرة رضي الله عنهما مفاده: إن حمزة كان سباقا دائما في حسن المعاملة، إن حمزة كان سباقا دائما في حسن المعاملة تجاه أقاربه وكسب الحسنات. فقد وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على حمزة حيث استشهد فقال: يرحمك الله، إن كنت لوصولا للرحم فعولا للخيرات، ولولا حزن من بعدي عليك لسرني أن أدعك حتى تحشر من أفواج شتى. كان الصحابة رضوان الله عليهم يذكرون وقائع دفن حمزة رضي الله عنه زعيم المسلمين الشجاع وعم رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذ كان قد دفن في حالة يرثى لها وفي زمن السعة والرفاهية. كان خباب رضي الله عنه يذكر زمن الضيق ذلك ويقول: كفنوا حمزة في بردة فجعلوا إذا خمروا بها رأسه بدت قدماه، وإذا خمروا بها رجليه تنكشف عن وجهه، فغطوا وجهه ووضع على رجليه الأزخر. كذلك ورد عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه ما مفاده أنه أتي بطعام وكان صائما، فقال: قتل حمزة وهو خير مني، فكفن في بردته، إن غطي رأسه بدت رجلاه، وإن غطي رجلاه بدا رأسه، ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط، وقد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا، ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام. أقول: إنهم أناس رضي الله عنهم ورضوا عنه، فكانوا يذكرون أيام اليسر إخوتهم الذين سبقوهم، واضعين في الحسبان ظروفا مروا بها فيما مضى، فبشرهم الله تعالى بالجنة، غفر الله لهم ورفع درجاتهم دائما. وفي رواية أخرى عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
لما رجع من أحد سمع نساء الأنصار يبكين على أزواجهن، فقال: لكن حمزة لا بواكي له. فبلغ ذلك نساء الأنصار فجئن يبكين على حمزة. قال: فانتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل فسمعهن وهن يبكين، فقال: ويحهن، لم يزلن يبكين بعد منذ الليلة، مرهن فليرجعن ولا يبكين على هالك بعد اليوم. وبذلك نهى النبي صلى الله عليه وسلم كل نوع من النياحة على الأموات. لقد راعى النبي صلى الله عليه وسلم عواطف نساء الأنصار، فبدلا من منعهن من البكاء على أزواجهن وإخوانهن مباشرة، صرف انتباههن إلى حمزة أولا، أي وجههن إلى أن مصاب القوم كله كان مصابا جللا، وكان أكبر حزن للنبي صلى الله عليه وسلم، وبذلك قدم أسوته ناصحا إياهن بعدم البكاء والنياحة على حمزة، ونصحهن بالصبر، وكانت النصيحة مؤثرة جدا. أما فيما يتعلق بحزن فراق حمزة فظل النبي صلى الله عليه وسلم يشعر به دائما. وقال كعب ابن مالك يرثي حمزة: بكت عيني وحق لها بكاها، وما يغني البكاء ولا العويل على أسد الإله. غداة قالوا لحمزة ذاكم الرجل القتيل. رفع الله درجات الصحابة رضوان الله عليهم دائما، فقد ضربوا بأسوتهم أمثلة التضحيات يجب على المسلمين أن يتذكروها إلى الأبد، وندعو الله تعالى أن يوفقنا للعمل بما قدموا لنا من الأمثلة الحسنة لكسب الحسنات. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.